Donc, la même chose, comme ce qu'on a vu la première partie, la configuration GNS3 pour CDP. Donc on peut aussi le faire paquet tracer. J'en ai besoin comme une idée, c'est pas au cours de l'examen. Donc un exemple de switch, un routeur. Donc routeur, je dois seulement activer. On a les adresses IP qui me donnent GNS3. Donc seulement l'activation, puisque CDP ou LLDP c'est la couche 2. activer les interfaces. Mais il y a aussi les adresses IP باش نشوف كيفاش كيجيب les adresses IP aussi في الفوازيناج. Donc عندي l'interface giga 00 IP adresse 10 giga 01 IP adresse internet slash 8. Maintenant في les switch CDP neighbor كيجيب لي الفوازيناج اللي كاين راوتر. مشيت للروتور اللي vaut mieux hostname show CDP neighbors show voilà. Donc le routeur a juste dire les voisins. On a remarqué le سميتو switch تا ما بدلش لي par défaut switch. Donc c'est pour cela la même chose. كون شويه la sortie شويه تبان لينا. هذا غادي نسميه W1 l'autre c'est vrai que d'abord aussi est initialisé. هو بدا كيتعرف على الاول واخا الاخر دونك غيبدا يحيد ليه كما شفنا في الجينيس 3. المهم bref هنا capability شنو قال لي اس c'est-à-dire les deux voisins ديال الروتور ce sont des switch وجاب لي لا بلاتفورم ديالهم. بيان سور لوكال هي الجيجا منين تعرفت عليه انا والبورت هي الانترفاس منين صيفط لي هو السي دي بي. هنايا إذا لاحظتوا مع الجينيس 3 دونك لي كوموند شويه ليميتي. دونك شو سي دي بي انتري تا هي اللي درت ايطوال دونك غيجيب لي لي زانفورماسيون. غير هنا ما كايناش ديتيل لو ديتاي كاينه في جينيس 3 اللي كتعطيني نفس المعلومه دونك هما محيدينها منها. Remarquez كما شفنا c'est plus d'informations. Donc, il y a des informations parfois. Il y a des informations, il a طاحوا
ديما يعني مالسين يقدروا يشكلوا شي مشكل. دونك شو سي دي بي انترفيس انا في الروتور دونك جيجا 00 فوالا كيعطيني بان لا ميم شوز الي اكتيفي هنا. داكوغ كونتي انترفيس جيجا 00 نو سي دي بي انيبل تا هي كاينه. يعني تقريبا لي كوموند لي نقدر نديزاكتيفيه ناكتيفيه جلوبالمون ديزاكتيفيه في هنا. نشوفو دابا ليطا هنا دونك غنحيد هذا وغادي يخلي ليا نورمالمون غير هاد لي دو لان بحال درت ان غيدير اون ميزاجور. فوالا دونك هادو هما لي دابا سي كوريكت. دونك اس دبليو 1 اس دبليو 2 هما لي فوازان ديال لو روتور وبلي زانفورماسيون ديالهم. دو ميم الا مشيت نيمبورت كيل سويتش وندير لا ميم كوموند cdp neighbor. فوالا السويتش هذا عنده الروتور هو لو فوازين ديالو كابابيليتي دونك ار سي صاير ان روتور ولا بلاتفورم ديالو هي سي 1900. فوالا دونك هنايا اوسي دابا شو LLDP is not enabled. Par défaut, LLDP n'est pas activé. Donc pour cela, car normalement, on doit le mode config, donc LLDP run, la commande de CDP. Une fois vous l'activez en mode global, automatiquement il sera activé sur toutes les interfaces. Bon, bien sûr, خاصني نactiveها في les voisins كاملين. شوفوا هذا الروتور دونك LLDP run و switch تاعو LLDP run. دونك شو LLDP neighbor سهل لاحظتوا نفس المعلومات. LLDP neighbor نفس المعلومات. هو كيقول لي سويتش 1 و سويتش 2 غير الهولد تايم وهذا سي ديفيرون على عقلتو. هنايا في باكيت تريسر تيقول لي بريدج لا لوجيك ديال سويتش حيت هنايا داير ستاسيون هو اللي يدير لا اس ستيشن يقدر يكون اون ستاسيون ديال سيسكو بحال دابا ان سيرفور ولا هذا سيسكو يدير لا اس. مي هنايا دار لي بريدج راه هي كوميتاتور. شوفوا شو LLDP حتى هو بوان remarquez LLDP يلاه فيه غير هو نورمالمون راه كاين بزاف ديال لي كوموند. شوفوا تقريبا ديك لي كوموند اللي شفنا في السي دي بي هما سون ابليكابل في LLDP. هذوك انتري اتوال ديتيل انترفيس جيجا 00 LLDP دونك نو LLDP. remarquez دابا هنايا في LLDP ما عنديش enable ولا disable. في LLDP نقدر نديفيني ريسيف او لا ترانسميت سيدير الانترفاس شنو نقول لها. ريسيف سيدير il reçoit seulement et n'envoie pas يعني بحال هي غير كتستقبل ولكن ما كتصيفطش هذوك لي زانونس. داكوغ الا درت ليه ريسيف
نو ال دي بي ريسيف سيدير العكس ما غتستقبلش حيت باردون الا قلت ليه ال دي بي ريسيف هي هذه ال دي بي ريسيف سيدير غتولي غير تستقبل. الا درت ليه نو ال دي بي ريسيف سيدير كنقول ليه ما تستقبلش. هو باغ ديفو ملي كتاكتيفي ال دي بي كيدير الريسيف وترانسميت لي بور ولا لي انترفاس كيديرهم بجوج اونصومبل يعني يلونفوا اي ريسو. ولكن نقدر نحدد انا نقول ليه لا بحال دابا هاد الانترفاس ما بغيتاش تصيفط غير تستقبل او العكس ما بغيتاش تستقبل غير تصيفط. هي هذه لا كوموند. دونك ال دي بي ريسيف بحال تو فورس هاد الانترفاس انها سولمون غير دير لا ريسيبسيون او دير نو ال دي بي ترانسميت. الا درت نو ال دي بي سا كتقول لها نونفوا با غتولي غير كدير لا ريسيبسيون. داكور. دونك هنايا شو ال دي بي ما كيعطينيش ندير انترفيس باش نشوف. نورمالمون الا درت شو ال دي بي انترفيس جيجا غيقول لي بانه عنده غير ترانسميت. غيقول لي بحال دابا تي اكس انيبلد و ار اكس ديسيبلد. تي اكس هذه هي ترانسميت والار اكس هي ريسيف. هذه اللي هي ان سورتي بحال هكا تي اكس غيقول لي بحال على حسب. الا قلت ليه انا ايلونفوا غيدير لي انيبلد وقلت ليه ما يستقبلش غيدير لي ار اكس ديسيبلد. كانوا بجوج غيدير لي انيبلد كانوا بجوج ديزاكتيفي. بحال دابا بغيت واحد الانترفاس ما تصيفط ما تستقبل غندير لها نو ال دي بي ريسيف نو ال دي بي ترانسميت. وغيدير لي هنايا ملي غندير ان شو ال دي بي انترفيس لو نون ديالها غيقول لي تي اكس ديسيبلد و ار اكس ديسيبلد. داكور. نشوفوا هنايا شو ال دي بي هنا كيعطيني ستاتيو اكتيف وهنا كيعطيني لي زانونس بارابور سي دي بي مختلفين. دونك لي زانونس كيديرهم كل 30 سكوند والهولد تايم عنده كل 120. فوالا دونك لا ميم شوز هنا شو ال دي بي شو ال دي بي فوالا ما كاينش حتى الكونتري دونك لي دو هي اللي كاين. دونك روماركي هذاك كنت حيدت ليه انه ما يديرش ترانسميت ما بقاش كيصيفط لهذا سي دي بي. دونك جي كونفيغوري هذا انه ما يديرش لونفوا ديال. فوالا دونك هادشي نورمالمون لا ديفيرونس بين تقريبا عندهم نفس البرانسيب غير واحد ستوندار وواحد appartient à Cisco. لي زانفورماسيون اللي كيتصيفطوا في لي بروتوكول كيتسموا دي تي ال في. ال في سي اون ابريفياسيون ديال ثلاثه ديال هي تايب و length يعني la longueur ou le value. Donc le type, la longueur et la valeur. هاد les informations هما اللي كيمشيو في les messages LLDP ou CDP باش كيديروا ملي كيجيك الفوازيناج كتقرا فيهم بحال دابا شنو هو لو تيب شنو هي لا لونغور معروف. دونك تي ال في les informations qui sont échangées في les messages ديال هاد les protocoles. دابا هاد les protocoles puisque ce sont des protocoles يعني gourmands ou plutôt trop bavards راه كاين دي سيتوياسيون نورمالمون خصنا نديزاكتيفيهم فيهم.
الا فريمون ما غنحتاجش انني نخدم ولا نعرف شكون هو لو فوازان ديالي، يعني جو دوا ديزاكتيفي هاد لي بروندور. ال ال دي بي راه ديما اكتيفي يعني باغ ديفو، ولكن في الماتيريال سيسكو يفو ميو ديزاكتيفي السي دي بي باش لي زانفورماسيون ما يكونش اي واحد جا لهذاك البوست دار ان شو يبانتو ليه. داكوغ دونك غادي نشوفو هنا نديرو une capture. دونك البروميير ترام جات ديال سي دي بي، نشوفو شنو كاين وسطها. نشوفو لا بارتي ايثرنت، لا يعني لا couche 2. Remarquez l'adresse destination هي شناهي 01 00 0C CC CC، هي اللي قلت لكم l'adresse de multidiffusion اللي كيستعمل سي دي بي. وبيان سور السورس غتكون ديالو، السورس يعني شكون اللي صيفط هاد سي دي بي. غير في لا ديستيناسيون كيدير اون ادريس دو ملتي ديفيزيون في الماك. ولي زانفورماسيون اللي هنايا اللي كيصيفط هو سي دي بي، دونك لا فيرسيون تي تي ال 180 سكوند، هادو هما اللي سميت انا تي ال في. داكوغ فيه دي زانفورماسيون على اللي كاينين في الميساج. وغماركي هي كل 60 سكوند كتصيفط لا ميم شوز. داكوغ دونك